مات. لا فكرت كثير فيها. مشي حاله بعده. انا ابو لعب ال shotgun بس. تعال تعال. اما ترى قلت لك ما رح امشي مشوي الا ما مدروسة مشوي، بدي امشي خطوة واحدة رح تكون مدروسة يا علمدار. انا لما نور جيمر يحكي، لما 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 انه يكون يحكي كلمة لازم الكل يوقف باستعداد ويسمعها. مستحيل جبت deagle حبيبي، مستحيل. حبيبي اذا مو 30 بتكون انا حمار. طيب اذا ما 30 شو بدك تعطيني؟ ما ولا شيء، ولا شيء. دبل لي نقاطي، دبل لي نقاطي. ما بقدر ادبل، انا شو شايفني انا شركة ستيك؟ شنو ستيك؟ كيك؟ كيف ما تقدر؟ بتقدر حبيبي. ما دخلني يا حبيبي، والله ما بقدر والله. اجت سيارة، يلا اجوا كلاتي. يعني صوت سيارة عم تعملوا حالكم بوتات، يلعن اخت الكذب. ضربت في مخه. ها هذا لعيب والله. وضب لي حالك يا علمدار. لما نور جيمر يقول انه رح يجيب 30 تسكت وبتقول امرك okay تمام. لا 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 لا، يعني انت هلا مقتنع انه ما رح اجيب؟ اه ما رح تجيب. يلا.